بزاف ديال الناس كيهضروا على ان عبد الاله هباط واحد الشخص ناجح بزاف، واحد الشاب ناجح بزاف. بزاف الناس كيبارطاجيو داك ال documentaire ديالو، داك الوثائقي، كيديروا قلوبه، كيديروا تعاليق، كيقولوا واو خصنا نكونوا بحالو، برافو خونا وصل، خونا بدا من والو وصل. السؤال اللي عندي انا دابا هو فاش نجح هاد السيد هذا؟ فاش؟ انا vraiment كنقلب على شباب مغاربة ناجحين وكنحاول ندير بحالهم، كنحاول نديرهم قدوة ديالي باش حتى انا ننجح. vraiment قلبت في هاد السيد هذا، ما تفرجتش في داك الوثائقي للاشارة لانه ماشي من النوع اللي كيعجبني، ولكن كنقرا في التعاليق ان الناس كيهضروا على هذا الشخص ناجح بزاف. السؤال اللي عندي هو فاش ناجح؟ واش هو مليونير؟ واش ملياردير؟ واش عنده بزاف ديال les salles في المغرب كيتحكم فيها؟ واش عنده شركات؟ واش فاش ناجح عبد الاله هباط باش انا vraiment نديرو كقدوه ديالي ونقول برافو راه وصل؟ اولا واش النجاح هو انني نبني بوادر؟ vraiment الرياضة زوينة بزاف وكتنفع بزاف جسديا نفسيا، وربما حتى شي مرة تكون بطايف وتعاونك. ولكن واش اللي بنيت بوادر صافي انني نجحت؟ على سبيل المثال واش اللي بنيت بوادر مثلا انا غنمشي نبيع تليفوني، المهم قضية صعيبة، غنمشي نبيع تليفوني، غنبيع ال PC، غنمشي نخدم، غنمشي نضارب، غنشري البروتين، غنخلص la salle، وغادي نبني بوادر ديال بصح. واش الا بنيت دوك البوادر مثلا وشي نهار بغيت نمشي نخطب شي بنت، واش فاش غنخطب ديك البنت واش باها غيقبلني حيت عندي البوادر؟ واش غنصير عليها من بوادري؟ vraiment واش انا غادي نرد لامي داك الجميل ديالها ولا البا ولا لعائلتي مثلا الا مرضوا ومشاو للسبيطار وغنمشي نداويهم ونخلص عليهم السبيطار من بوادري؟ Donc vraiment السؤال اللي عندي واش البوادر كيعنيو النجاح؟ واش الا درت البوادر غنجح؟ انا vraiment باش لي ان هذا الشخص هذا ناجح نقدروا نقولوا شخص عادي، من غير الا كنتي غيجي شي واحد وغيقول لي راه ناجح في السوشيال ميديا، ناجح في الواتساب، ناجح في الفيسبوك، وناجح في انستغرام. الا كان هكا فراه الشاب العربي عنده بنيه نحيفه، ما عندوش حتى العظومه، بقى يبني البنية الجسدية، بنيه نحيفه، وراه ناجح في السوشيال ميديا. يعني ماشي ضروري ندير بوادر ونخسر الفلوس ونبيع رزقي ونحنسر معايا الوالدة ونحنسر هذا وهذا وهذا باش انني نبني البوادر. يعني ماشي ضروري انني ندير ديك الروينه كاملة باش نبني البوادر. OK الا كنت باغي ننجح في السوشيال ميديا راه ماشي ضروري ندير بوادر ونولي صحيح ونولي نتعرى وكذا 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 باش انني ندير ولي عندي compte انستغرام كبير ولا compte فيسبوك كبير. حاولت باش انني نقلب على فاش ناجح هذا الشخص هذا، لقيت عنده جوج الحوايج. الحاجة الاولى انه ناجح في بناء جسم رياضي، هذه هي الحاجة الاولى، او جسم مثالي او شي حاجة بحال هكا. vraiment هذه الحاجة الاولى. والحاجة الثانية انه كتزوج بشي بنت سميتها دياموندا، من بعد فاش طلع لي ال compte انستغرام كثر تفارقوا وياه. من غير هاد جوج الحوايج ما لقيت حتى شي حاجة. واش هاد السيد هذا vraiment ناجح في شي حاجة مهمة اللي نقدر انا نديرو قدوة ديالي؟ من غير هذا راه كيبان لي داك الوثائقي يعني ما عرفتش، غير دافع الفضول والاشاعه وحاج كلشي كيهضر عليه، هادشي علاش كلشي تفرج فيه. من غير هذا ما كتبانش لي انا فيه شي استفاده، وهذا راي ديالي شخصي نقدر نكون غلط فيه.